وفي أعمالنا. اللهم ادخلنا الجنة مع السابقين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم ادخلنا الجنة. اللهم ادخلنا الجنة. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الذاكرين. اللهم اجعلنا من عبادك الشاكرين. اللهم ثبت قلوبنا في الإسلام. اللهم ثبت قلوبنا في الإسلام. اللهم احفظ قلوبنا من الزيغ والضلال. يا الله يا رحيم. يا ذا الطول والإنعام. يا من يسمع دعانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. آمين. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة المباركة.